تجرني، كلبوا بي، الله عليك لا تجرني من العالم بروح ابوك، والله بعدي يا مرتضى. لا قاوتني بعدي. هسه انا ما اريد احكي وياك، احكي وياك احكي وياك، احبك يلا احبك، احكي وياك يلا بصالحتك. يلا راضي عليك اني. انزل يلا. عود صغيرة حبيبتي، هسه صغيرة كبيرة، رجلي لو رجلك انت يشاقيني، انت شو عليك؟ زين باعوا باعوا باعوا، مؤذي والله مؤذي. شنو من بشرتي؟ وين اكو واحد يتقاوى؟ مرتضى لا تجرني كافي، انا قلت لك مصالحتك، بس انا اقول مؤذي عادي قدام العالم مصالحتك. دخت مرتضى، لا اله الا الله، مو قلت لك مصالحتك قدام العالم، شو تريد؟ شنو قدام العالم؟ لا ورا العالم همين مصالحتك. اساعد؟ ها؟ انت ليش ما تريد تقول لي انا احبك انا اسف قدام العالم؟ انا مو قلت لهم متزاعلين؟ رجعني. يعني انت قلتي العالم متزاعلين؟ اي هسه العالم دروا واحنا متزاعلين ومتعاركين ومتمالخين. رجعني يلا. يلا مو قادر بس تتقاوى وياي. متفقة والإمام علي ما متفقة وشدة علاوي ما متفقة بعد. وبعد. يا متفقة رجعها باع يقولوا لك رجعها. اي بنات فبعد كافي لا تطبوا لها ولا تشتركون يمها، تراني ما مسؤولة والله العلي العظيم، زين قلبي ما مسؤولة اني. والله رجعني. لا لا مترجعها مرتضى كافي، جرها هاي شنو هاي؟ لا هسه بيش لا ما يا لزمي. مرتضى الله عليك كافي، شو اللي عم ختيلان؟ اوقف يلا بعوفها، يقولوا لك عوفها، عوفني خل اشتغل. عوفني بقى، هذا مرتضى هم داعمني مثلك. يا مرتضى هذا اسمه مرتضى محمد، خوش ولد يدز لي ورد. تحبيني؟ شنو احبك؟ احبك حب. إيه؟ ولا صار. والعباس اموت عليك والله. ما تحكين علي؟ لا انا احكي عليك ام دايه. يلا حبيبي قلبي احبك اني. عوف اجر اجر. لا بنات الله عليكم، شنو نلعب هسه؟ اوف راح والقران راح، باعوا هاي سدت الباب. اوه اجا حبيبي بعد قلبي، ابو بيتي ابو بيتي، هلا هلا بيك. ما حكيت، قلت اوف اخذ قلبي وراح. مرتضى كافي، قلت اوف اخذ قلبي وراح. تحبيني؟ يابا بالحسين احبك، اصلي هسه والله احبك. قولي احبك مرتين. لا ما اقول احبك مرتين، قلت لك قول لي انا اسف، ما قلت لي، هاي قدام العالم هسه.